السلام عليكم. اولا بس كده يا جماعه قبل ما نتكلم في اي حاجه، لو انت زملكاوي هتعمل لاخوك عمر لايك وهتعمل له اشتراك، ولو انت اهلاوي هتعمل، لان انا منصف مع ده ومع ده، ما بزعلش حد مني خالص. قبل ما نبدا يا جماعه ونتكلم في اي حاجه، ممكن مع بعض كده نشكر ناصر منسي. يعني احنا المفروض نروح نمسك راس اللاعب ده ونحب عليها ونقول له شكرا ان انت بتلعب في الزمالك، شكرا ان مفيش فريق خليجي ولا اوروبي حط عينه عليك وخدك، شكرا ان مفيش فرقه بص عليك وعاوزاك. الراجل ده يا جماعه النهارده مباراه الزمالك، يعني قبل ما ندخل في احداث المباراه انا عاوز اتكلم على كام نقطه. الزمالك النهارده لحد ما ناصر منسي جاب ضربه الجزاء الزمالك كان عادي جدا، هو وبيراميدز الاثنين بيحاولوا ولكن محاولات فاشله كلها. نتفاجأ ان ناصر منسي بيدخل استغل الكوره اللي ضيعها مدافع بيراميدز بيشوطها لحارس المرمى. مدافع بيراميدز ناصر منسي ما نامش، الراجل قال لك انا هتوقع ممكن يشوطها بطيء، ممكن الحارس ما يلحقهاش، جرى على الكوره وهو بيجري حارس مرمى بيراميدز الشناوي مسك رجل ناصر منسي، اتحسبت ركله جزاء. طبعا ركله الجزاء دي مش اي حد يجيبها ولا اي لاعب يجيبها غير اللاعب المعلم الفنان. فناصر منسي النهارده انقذ الزمالك ووصل نادي الزمالك لايه؟ وصل نادي الزمالك لايه؟ وصل نادي الزمالك النهارده للمركز الاول. هو كان في المركز الاول ولكن بايه بقى؟ باريحيه، ب 40 نقطه. الزمالك النهارده في المركز الاول مستريح. انا يا عم معايا 40 نقطه، الدنيا رايقه معايا. الاهلي في المركز الثاني ولا الثالث، بيراميدز بعيد عني لسه مغلوب مني، انا مستريح في المركز الاول. فرق عندي 11 ايقاف قيد، وفريق عندي مشاكل ماليه، وفريق عندي الدنيا متلخبطه ومش عارف ادي فلوس اللعيبه، ومع ذلك مسكت الدوري المصري من اوله، بقيت متصدر الدوري المصري. النهارده نادي الزمالك، وخلي بالكم انا عاوز اشكر حسام عبد المجيد. انت يا حسام يعني لاعب كبير جدا، لاعب مهاري. النهارده ادوا الكوره لحسام عبد المجيد، قالوا له يا حسام يلا روح شوط يا حسام، شوط يا حسام. حسام سجلها ببساطه شديده. ليه؟ لاعب محترف. فالزمالك النهارده يا جماعه انا مش هتكلم على الفريق، لان انا لو اتكلمت على الفريق اداؤه مش اللي هو، برضه الظروف. يعني كتر الف خير اللعيبه على اللي بتعمله. يا عم في عاوزه فلوس ما بتاخدش فلوس، الدنيا بايظه، ومع ذلك بيلعبوا، ومع ذلك بيسجلوا، ومع ذلك ناصر منسي ده بياخد ايه؟ ده غلبان. ناصر منسي ده غلبان بياخد ايه؟ ما بياخدش حاجه. ومع ذلك النهارده بيجيب ركله جزاء لفريقه وبيصعد فريقه مستريح للمركز الاول. هتفوز يا سيراميكا مش هتجيبني. الزمالك النهارده كام؟ النهارده الزمالك 31 هدف، بيراميدز 29 هدف، والاهلي 29 هدف اجمالي الموسم كله. فبتتكلم في ايه؟ هتجيبنا يا سيراميكا؟ هتجيبنا تبقى 40 نقطه مش هتبقى في المركز الاول برضه. ليه؟ انا معايا 31 هدف. هتجيبنا يا بيراميدز؟ مش هتجيبنا يا حبيبي، حتى لو جبت ال 40 نقطه مش هتجيبنا، انا اكتر منك في الاهداف. طب النادي الاهلي ممكن في مباراه بصراحه مش عاوز اكذب عليكم، ممكن في مباراه الاهلي يجيب له هدفين ثلاثه، يعدي الزمالك، يعدي النقاط، يوصل. بس احنا بنتكلم النهارده على نادي الزمالك وعلى اللي بيعمله في الدوري المصري. الزمالك رغم عدد ايقافات القيد ولكن ثابت بشكل غريب. يعني احنا بنشوف فريق ثابت على ارضه. المفروض فريق زي الزمالك ده يبقى فين؟ الخامس، الثامن، التاسع، وانت نازل تحت. مفيش فلوس. انا كلاعب بلعب في النادي مفيش فلوس. ايه اللي انا مستفاده في غرفه اللبس؟ والله يا جماعه مفيش فلوس حاليا. طب انا عليا انا جايب عربيه بالشيء الفلاني، طيب اصل انا عاوز اعمل مش عارف ايه، اصل عيالي مش عاوز. اصبروا عليه، اصبروا شهر، اصبروا شهرين. ومع ذلك وعلى الرغم من كده اللعيبه بتاخد ملاليم، وفي نفس الوقت بتقدم اداء محترم زي اللي بنشوفه النهارده. طيب لو بصينا على ماتش الاهلي امبارح وزيد، هنلاقي الاهلي امبارح كان سيء، كان سيء جدا. بس سيء وفي فلوس واللعيبه بتاخد ملايين، يبقى هنا في خطر.
اما لما الزمالك سيء مش سيء، الزمالك النهارده بيكسب بيراميدز. ده بيراميدز فريق تقيل جدا، اوعى تستهون ببيراميدز. الزمالك ما سمحش لبيراميدز انه يحاول انه يسجل. انت بتتكلم في بيراميدز، ما بتتكلمش في فريق تحت. انا بكلمك في بيراميدز اقوى من النادي الاهلي واقوى من الزمالك نفسه، ومع ذلك الزمالك كسب النهارده. انت عارف انا بكلمك في ايه؟ في نادي كبير جدا الزمالك بيكسبه النهارده. الزمالك بيعدي الحدود، الزمالك بيعدي التوقعات. فبالتالي نادي الزمالك النهارده يا جماعه بيعمل عظمه. نادي الزمالك النهارده بيقدم مباراه قويه جدا جدا جدا، وبيتصدر مستريح بقى، بياخد راحته في الدوري. انا في المركز الاول مستريح. كده حلقه النهارده انتهت يا جماعه. اتمنى انت لو زملكاوي اصيل تعمل لاخوك لايك واشتراك، ولو انت اهلاوي برضه عشان تشوف التحليلات القادمه باذن الله. والسلام عليكم.